نجح. La Coupe d'Arabe ما ماركيتش، قلنا معليش بالك ما كانش مليح. البارح contre سيراليون، علاه يا خويا علاه؟ علاه؟ هاي la deuxième fois راح نجيبو تاع الجارف في الشتاء. رانا le 11، شحال رانا اليوم؟ le 12 جونفي، راح نعوم. علاه يا contre la Guinée؟ بالك parce que كل ما تراطي وما تماركيش راح نعوم. خاطرت مع الناس باش كل خطره نعوم تما، حب يقول انت راح تقتلني هكا. يرحم يمك بربي، ان شاء الله ما تخيبناش المرة الجاية، والله غير راح نشبك. رانا le 12 ولا ما على بالي شحال جونفي، البرد راهو يقتل. هاك تشوف. علاه يا ابو الجاع علاه؟ والله غير نحبوك، ما تخيبناش الخطرة الجاية يا la Guinée و Côte d'Ivoire، بربي ان شاء الله انت تخرج buteur. السلام عليكم.